أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معبود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام، يا وهاب يا تواب يا ذا الجلال والإكرام، يا باعث يا وارث يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا دافع البليات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا خالق المخلوقات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا قاضي الحاجات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم. يا معبود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام، يا وهاب يا تواب يا ذا الجلال والإكرام،
يا باعث يا وارث يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا دافع البليات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا خالق المخلوقات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم يا معبود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام يا وهاب يا تواب يا ذا الجلال والإكرام يا باعث يا وارث يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا
أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا دافع البليات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا خالق المخلوقات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم. يا معبود يا موجود يا ذا الجلال والإكرام. يا وهاب يا تواب يا ذا الجلال والإكرام. يا باعث يا وارث يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين.
أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا دافع البليات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا خالق المخلوقات. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم.